في الهون. سلام et bonjour. نخم كان une petite réaction discours نين البريزيدون بسكرا ديفغان qui menace Zotchi, qui lui dit pas Zotchi mais on va dire la FAF, la fédération ميسينا ساو المغرب باش نلعب لا كومبيتيسيون اللي في كان لا كاف تساوي المغرب بريباري ثمن نوان مثلا بريباري منا نخدم ريكروتمون نخدم كلش على فان غاد قارن سي با بوسيبل سي انولي ونكوني اون اكسبت با سا كي واش دينا ابارد نوالد في كالا رياكسيون ينوف شغل وهذا من الناس باش يدربوا وراء معالي الوزير ولا يدربوا وراء رئيس جمهورية عبد المجيد تبون راهم يهضروا بساميهم البيرو فيدرال ويقول باللي رانا عندنا ضغوطات الفوق ورانا منا واختيك انا نمثل جهه الصحراء كل بسكري يتمثل الصحراء كل صحراء الشرق. كيفاه انا نسمح في حاجه كيما هذه تعبت فيها ودرت ريكريتمون على جال باش نلعب هذه كره لاكافي باش نتحقروا كجهه في الصحراء نتحقروا باش يمدوها لإيكيب واحده اخرى. لا هذه ماناش داكور فيها وماناش راح نسكتوا خاطر باش يحضرونا احنا كصحراء ما عندنا شركه ما عندنا سبونسور ما عندنا حتى حاجه صافي احنا تشوفوا فينا احنا ماناش عباد ولا ماناش تبع الجزائر هنايا مناطق الظل. احنا ماناش في مناطق الظل احنا عندنا مناطق الظلم. هذه مناطق الظلم مش مناطق الظل. ما كانش ضغوطات انا ما عنديش ضغوطات وعندنا ضغوطات من الفوق نعاودها ونكررها ما بقاش الفوق كان غير ربي سبحانه الفوق مع الجزائر جده هذه بقى ربي سبحانه هو الفوق نقولها لكم ونعاودها وماناش راح نسكتوا احنا باش تحقرونا ما تنجموش تحقرونا حتى احنا نعرفوا ونضغطوا ونعرفوا كيف نديروا شوشره ونعرفوا كيف نديروا مشاكل بس احنا ما نديروش الحوايج هذه. دونك ذا كيني الا تسنات الشغل لا بريمير دي شوز ثاقيني bon il a cité la JSK, il a cité la Kabylie, il a cité le duel politique, l'idée politique. Il va analyser le sport sur ce sujet qui je vais pas rentrer dans ce genre de discussion qui est inutile. Ça a le معنى. أنك شمن نهضر كان فين فانن. La première des choses, مثل la Coupe d'Algérie, on prend en compte le classement. ماشي لي زاني 40 انا مشيتي درنا بريزيدون كيني لي زاني 90 العشرين نو سانا با سانا واش عندها المعنى شو على كيني ولي اشو قلنا لي لوا البيرو فيدرال لي لوا قرنت باللي لا كوب دالجيري سي لي تانولي اكسبسيونيلمون انولي اضروح هذا تواليد الكلاسمون دو شامبيونا ما وي ولا كوب دالجيري elle peut être annulée parce qu'elle est dans une période exceptionnelle. On l'a dans une saison normale, dans une saison exceptionnelle, une saison de championnat يكفاها. Le championnat il aurait dû être annulé d'antique. Bon, ça qui t'aime jouer. La deuxième chose, ما كتيني قريد ما بسكرا ils ont le droit de se présenter, ils sont pas les seuls. C'est la Pskra, c'est la Bofarik, c'est la Parado, il y a beaucoup d'équipes. دونك ويا كثر هذا لي نوكرينو از دوموندي نزتشي سنين غادي دهكي ثمن ولا تلعب لا كومبيتيسيون كاع بار لا فناس تحشو ابار لا فناس كالخو دونك كاين سوسوما غراف داخل الشغل كيني سي كون انا لامبرسيون بلي البروبليم دو باز سي لا بارتيسيباسيون لا كاف سي دي سوجي كيني نلعب لا كاف ونلعب راه وقت يلعب الوغ كو نورمالمون لو كان تمورتي تيريسبكت لو كان لا فيدراسيون تيريسبكتيني مانيس كلشي غادي توانولي اسكوسي وقابل ادخل نوفو بيرو فيدرال اون نوفيل ليغ ادفوتين في لي لوا فينونسيير ادخل من دي كريتير نتاع تونجاجي باش تيري كلوب بروفي هضرت في البروفيسيوناليزم نفسك لي زيكيب اوكسي وايوث ناسيني كلا بروفيسيونيل دونك شوف البروفيسيوناليزم قاني ديفا البروفيسيوناليزم
Donc voilà, نختم ذاكي après les deux, ça n'a aucun sens. Et on est à des jours du début du championnat. Donc on زرا كون ولا تروح le ministre d'intervenir ناس كيني j'interviens pas de la fédération. Je n'ai jamais dit بلي لا جالس كتلعب la CAF. Je n'ai jamais dit ce genre de choses. Donc شغل وين démerdez-vous. ثورة زتشي لكود لي مونبرينس. Je pense qu'ils seront obligés de démissionner parce que les Guinéens ils sont attaqués de gauche, ils sont attaqués de droite, ils sont attaqués le sud, partout attaqués. جاسكا نقاش جاسكا كان ثلاثة بسكرة بوفاريك كازكا بارادو يا صمالح بارادو جو بونس با نزرع كويغار mais sont attaqués de partout. Démissionner ça sert à quoi? Il faut démissionner ذاكي كرانيس. Donc voilà ثورة لا رياكسيون وين في لي بروبو يا Guinée دينا بريزيدون جيم بسكرة كاش لا سوليسيون على ديفرون ديال كونفلي غيني ثاني ميرثن